هدنة لا، هو مش مسلسل او فيلم 30 او 40 حلقة وهيخلص وتكمل حياتك عادي وتنسى. ده حتى مخلصش عشان ننسى. انا عندي كلام كتير قوي عايزه اقوله، بس حبيت اقوله لما وقت الكلام ده فعلا يجي. وبالنسبه للناس اللي خدت اللقطه، هو مش ترند، بس انا مش هقول غير ان هم اهلنا واهلك. لو عندك اهل او عيله، بتتعامل معاهم ازاي؟ اهلك وهم عايشين ما تقدرش تاثر معاهم، ولو بيعانوا بتحارب الدنيا كلها عشان ما تشوفش حد فيهم جعان او عطشان او في خطر او حتى مش عارف ينام او بيموت. وقول لي، لما بتخسر حد من اهلك بتقول 2 رقم 4، بتفضل طول العمر تتكلم عنه، احلامهم اللي محققوهاش، عيلتهم اللي ما فرحوش بيها، اطفالهم. لما بنخسر حد من اهلنا ما بنبطلش كلام عليه. لما بنخسر حد من اهلنا بنقول هو مين وخسرناه ازاي، او يبقى مجرد فيديو يطلع لك في الميموريز السنه اللي بعدها. ما توقفوش كلام عن اللي بيحصل. كلنا عارفين مين صاحب الارض ومين الحرامي، بس اللي العالم محتاج يعرفه انه عالم منافق. ما تنسوش اتكلم عن القضيه. لحد امتى؟ لحد ما تتحرر.